بكم في فيديو جديد. طبعا فيديو اليوم راح اشرح لكم به عن كشف اماكن لل root والبدون root. طبعا اكو هواي ناس نزلوا عن هذا ال ESP، بس هذا ال ESP لسه راح تشوفوه يشتغل على البدون root. شلون يعني؟ تخليه بمجرد بناسخ، ناسخ يدعم ال root او VMOS، تمام، او هو ناسخ يكون بي root يعني مروت من الجذور، او بتطبيق ال VMOS تخلوه تشتغلون عليه. طبعا التطبيق عبارة عن برنامج واحد بس، هذا اللي هو كشف اماكن. طبعا هذا المطور التطبيق الاساسي مالته، لان هو كل واحد هسه قام ياخذ التطبيق يغير بيه الاسم وما ادري شنو ويرد ينزله. المطور الاساسي مال التطبيق هو اجنبي، تمام. هذا التطبيق بعد ما ثبتوه تطبون عليه وتطوا صلاحيات ال root. هنا يقول لك صلاحيات، قل له okay سماح. هسه شو تسوي؟ تدخل على اللعبة، لازم اللعبة عندك شغالة. طبعا اذا انت ما عندك root بجهازك لازم تخليه وين؟ بناسخ، والناسخ لازم يكون يقبل ال root، تمام. عالسيد اسمه بالببجي لان كل اعدائه هاين، وقت الساحه هو متمركز باقي هتلر 99. لا تسر قدامه احذر لو تشوفه ارمي سلاحك، بالهكر يدوخ عقلك وبالاحرى ينهى. كم واحد مني اذا تعلم اني يكون باللعبه هاك، هنا استاذ فن الهكر يعني يوسف ومدراك. كل شي بالهكر محترفه مخترق كل القواعد، بطل مثل ما تلاقي والكل على هالشاشات. ما نهتم ما تهزوا انتو لاعب منا، لان اسد هذه اللعبه طلعوا لي راس اللي يتحدى. عارف ما صير اللي ضدنا هو واحد ما يتغير، الماتش تم بيت لانك بيدينا مسير. تحترم الهبة امامك واجب الخضوع، جيش هتلر هنا امامك تخرج مني ده مصروع. تحترم الهبة امامك واجب الخضوع، جيش هتلر هنا مثل ما تشوفون يا شباب اللعبة عندي فتحها الطبيعي. روح ادخل على البرنامج اللي هو هذا، تمام. ارجع هنا ندخل تدريب او اي شيء. طبعا تحميل برنامج لا مدونة ولا شيء، راح تلقوه بقناتي مال تليجرام، راح تشوفوها بالوصف، تدخل عليها وتحمله تحميل طبيعي. زين هسه اكو ناس راح يقولوا لي زين احنا بدون root وما عندنا ناسخ، راح انزل لكم ايضا ناسخ يدعم هذا البرنامج. okay مثل ما تشوفون هنا عندنا شغال. طبعا هذا اضبط ESP، وهواي اكو ESP ات هسه موجودات بالقنوات، مطورين هواي منزليها، بس هذا اضبط ESP من ناحية الدقة مال اللاعبين، تمام. يعطيك اياها بدون يعني يعطيك اياها feet اللاعب وين موجود بدون ما يروح يمين او يسار، وهذا اوضح شيء، تمام. تشوفون وبدون ban، اهم شغلة انه هذا ما عليه ban. Okay تمام، لهنا وصلنا لنهاية المقطع. اتمنى عندك ان تخلي like وتعطيني رايك. اريد انزل فيديو عن طريقة تهكير حسابات ببجي موبايل، بس نزلت عليه استفتاء اني اكو بيهم قالوا حرام، فانت بكيفك اذا تحب هيك شيء انه تشوف شلون يتم تهكير حسابات ببجي وهسه جاي يبيعوها بالتليجرام، شلون الطريقة مالتها، اكتب لي بالوصف، تمام. طريقة طبعا ما يراد لها شيء، لا root ولا اي شيء، يقدر اي واحد يسويها، اي واحد من عندكم يقدر يسويها بدون مشكلة. اكتب لي بالتعليقات اذا تحب هيك نوع من الفيديوهات حتى انزل لك شرح عليها. شكرا لك للمشاهدة.